السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على الفارياتور دو فيتيس. اولا الفارياتور دو فيتيس هي واحد جهاز الكترونيك كيتحكم لينا في الموتور، في الفيتيس ديال الموتور الكتريك. هاد الفارياتور دو فيتيس كتكون من الداخل ديالها كتكون من ريجيسور و فلتراج و اونديلور. اليوم غنهضروا على الفارياتور دو فيتيس، كيفاش غنبارامتريو هاد الفارياتور دو فيتيس ومناش كتكون. اولا هذه هي الفارياتور دو فيتيس التيفار 11. هاد الفارياتور كتكون من الاكسلراسيون. هاد الاكسلراسيون اللي هي الوقت باش كيوصل الموتور ديالنا الفيتيس نومينال. كتبارامترا كتدخل هنايا كتكليكي على لونطري، كتطلع لك هنايا شحال بغيتي دير باش يوصل لينا الموتور الفيتيس ماكسيمال. اي رقم بغيتي دير على حساب، بغيتي 3 بغيتي 4 على حساب الوقت اللي بغيتي. مثلا نديرو حنايا 3. كتكليكي لونطري باش يتفاليدا. كنلقاو ديسيليراسيون اللي هي هادي. هاد الديسيليراسيون هي الوقت باش غادي يرجع لينا الموتور للزيرو. هي باش غيرجع لينا للزيرو كندخلو لها كنبارامتريوها شحال ما بغيتي نتايا دير فيها 4 مثلا. كتفاليدي كترجع كتلقى لو سبيد ال اس بي اللي هي الفيتاس اللي هي الفريكونس او الفيتاس الصغيرة. مثلا غنديرو فيها 0 ولا 10، نديرو 10 احسن. 10 في الفيتاس كتفاليدي. كتفاليدي اللي هي هادي، كتكليكي عليها كتفاليدا. كيف نفاليدات غادي ندوزو اش سي بي اللي هي هاي سبيد بلونغلي، اللي هي الفيتاس ماكسيمال اللي في الفريكونس اللي غنديرو فيه 50. كنبارامتريو غادي نلقاو اتش اش اللي هو كورون نومينال، نديرو فيه 1 مثلا 1.1. كنلقاو اس بي دو اللي هو الفريكونس الصغيرة، مثلا نديرو فيها 10 مونطري. كنلقاو اس بي 3 نديرو فيها 25 هرتز. اس بي 3 نديرو فيها 50 اللي هي القيمة القصوى. اتش اش اللي هو الا بغينا نخدمو بوتونسيومتر كنشوفو اش عندنا، باش بغينا نخدمو واش من 0 ل5 فولت ولا من 5 فولت ل 10 فولت اللي هو طونسيون، ولا غنخدمو من 0 20 ميلي امبير ولا غنديرو 20 ميلي امبير على حساب نتا بغيتي واش غدير. مثلا هنا عندنا الان عندنا 5 فولت، اذا غنديرو 5. الدي ار سي مهما كتشوف الدي ار سي الدي ار سي كندخلو لها البلاك سينياليتيك ديال الموتور، كندخلو ليها الفيتيس، كندخلو ليها الطونسيون، كندخلو ليها الكورون، كندخلو ليها الفاكتور اللي غادي ندخلو ليها الان. اي ان سي اللي هي كتعني طونسيون. طونسيون شحال عندنا حنا في الموتور 230 هي. الحاجه اللي مخصكمش تنساو انه الفارياتور ضروري خاصها تكون الكورون والبويسونس ديالها كبر من الموتور. هذه ضروريه، الكورون ديال الفارياتور يكون كبر من الموتور. غنفاليدو الطونسيون اف ار سي اللي هو الفريكونس
اللي هو 50، اللي هو هذا 50. ان سي ار اللي هو الكورون، اللي عندنا هنا 0.52، اللي غنديرو 0.5. كوسفي اللي هو فاكتور، شوفو شحال عندنا هنا، هو 0.75، إذا غنديرو 0.7. فاليدي. هاد الفاه فهي فيها عدة بارامترات اللي غندخلو ليهم. تي سي سي، اش كتعني تي سي سي؟ تي سي سي كنلقاو فيها ا سي تي، اللي هي كتعني غندخلو غنشوفو واش بغينا نخدمو دو فيل ولا بطروا فيل. دو فيل ولا طروا فيل، اش كتعني؟ دو فيل كتعني بأننا غنخدمو بهاد لي زانتيريبتور، هادي هي دو فيل. اما طروا فيل كنخدمو بلي بوطون بوسوار، هذا هو الفرق بيناتهم. حنا الان على حساب غنخدمو ب بوطون بوسوار، غادي نديرو 3 فيل. فاليدي. كتبقى سيب في سيب، هي كتافيشي لينا الا بغينا نشوفو مثلا الموتور بشحال كيدور ولا لومبيراج، كتافيشي لينا مثلا خدام، فهمتي؟ مثلا غادي نديرو، غادي نكليكيو على بوطون بوسوار باش يتحرك لينا الموتور، غادي نديرو الموطاسيون. كيشوف الموتور كيدور الآن، مثلا حنا بغينا نعرفو شحال كيدور، شحال غيدور لينا، فكندخلو هاديك سيب، لي هادي مثلا هاد اف ار اش هي الفريكونس، نشوفو شحال كيدور هاد، هاهو كيدور ب10 هرتز. هاهو الآن فولا تزاد بوطونسيون متر، فولا كيدور ب29، نزيدو عاودو ب35، كيف كتشوفو ولا 48، أما زدنا 5 فولا 50 هرتز باش كيدور. غنديرو ليه مثلا، غنرجع رجع غنديرو ليه لاري، بغينا حنا نديرو السونس التاني، يدور لنا الموتور في الجهة الآخرى. كتشوف ف سونس اريير، الموتور كيدور في سونس اريير، كيدور ب5 هرتز، هي نورمالمون خص تكون ناقص 5 هرتز، ناقص 10 هرتز. مهما تبان لكم إلا كان ناقص، فناقص كتعني أن الموتور كيدور في سونس اريير. نزيدو بوطونسيون متر، كتشوف الفريكونس كيتزيد.
هنا هاد الكورب اللي بغيت يبان لكم غنديروه مثلا اسيدي. حنا نخدمو السونس الأول. نعاود نكتب مثلا غنخدمو دابا الموتور، وغادي يبان لكم هنايا نكليكيو غيطلع الفوق. مثلا غنزيدو بوتونسيومتر، باش تشوفو لاكسيلاراسيون. الآن غادي نشوفو لاكسيلاراسيون. كليك على السونس الأول اللي هو هذا. كيف كتشوفو فلاكسيلاراسيون هي هاد الخط اللي غادي طالع حتى كديرو الإسقاط. دابا غادي نشوفو ديسيلاراسيون. هادي اكسيلاراسيون، هادي كدير لها الاسقاط. الان غادي نديرو الديسيلاراسيون، غادي نديرو لها الموتور. في الديسيلاراسيون كنظن درنا فيها 4 سكوند. هي 4 سكوند تقريبا. مثلا غنديرو في السونس الثاني، السونس اريير، غتشوفو الموتور غادي يهبط لتحت. كيف كتشوفو هاد الموتور هبط. غنديرو ليه لاري، غتشوفو الديسيلاراسيون. هاهي الديسيلاراسيون. وهاد الديسيلاراسيون والاكسيلاراسيون فهما مهمين جدا. فعلاش كنديرو مثلا عندنا واحد الوزين ديال القلعة ديال المناضة مثلا، فإلا ما درناش الديسيليراسيون ولا لاكسيليراسيون فغيوقع واحد بيرتيرباسيون. مثلا غيكون القلعة إلا وقفناهم في البلاصة فغادي يوقع واحد البيرتيرباسيون، يقدر القلعة يطيحو. فبالتالي كنديرو لاكسيليراسيون والديسيليراسيون باش داكشي كيوقف ببطء، لونتمون لونتومون. المهم الدراري، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش تبارطاجيو وديروا جيم وسبسكرايب، وشكرا.